بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه ان شاء الله تعالى اللي غادي نشوف فيها كيفاش اننا غادي نرسموا لا ميدياتريس دان سيغمون. لا ميدياتريس دان سيغمون يعني واسط قطعه. دونك هنا عندنا لو سيغمون ا بي، يعني غادي نرسموا لا ميدياتريس دو سيغمون ا بي. اذا هنا غادي نتعلموا كيفاش نرسموا لا ميدياتريس دان سيغمون. دونك هنا غادي ناخذوا الكومبا بهذه الطريقه. دونك غادي ناخذوا لا ديستانس. دونك هاد لا ديستانس غادي تكون شويه، غناخذوا تقريبا اكثر من نص، شويه اكثر من نص ديال القطعه بحال هكذا. تنفوتوا النص بشويه بحال هكذا، وكنحتفظوا على نفس الفتحه ديال البيكار، نفس الفتحه ديال الكومبا، وكنمشيو لو بوين ا تنديروا لاخ دو سيركل بحال هكذا لاخ دو سيركل، وكنمشيو لو بوين بي حتى هي، وكنديروا واحد لاخ دو سيركل، كوم سا اي كوم سا. تري بيان، مزيان. كنحصل على دو بوين، هاد لي دو بوين. مزيان. اش كندير دابا؟ دونك هنا تناخذ المسطره، وكنحاول نصير بين النقطتين بحال هكذا. دونك هنا la médiatrice d'un segment, c'est une droite qui passe par le milieu d'un segment et perpendiculaire au segment. يعني عنده جوج شروط، كيخصو يمر من المنتصف ديال القطعه ويكون عمودي على القطعه. دونك هنا ملي كنرسم هاد لا دغوات، هاد لا دغوات نسميوه دلتا. دونك هنا غادي يكون بيربونديكولار. دونك هادو هما الخاصيات ديال لا ميدياتريس. دونك تيكون بيربونديكولار au segment AB et passe par le milieu. دونك هاد لو بوين هادي اللي مر منها غنسميوها اي. دونك هادي هي لو بوين اي، هي لو ميليو دو سيغمون AB. دونك اش غنكتبوا هنايا؟ غنقولوا هنايا لا دغوات. دونك لا دغوات دلتا، la droite delta et la médiatrice du segment AB. Donc ديما لو سيغمون كنديرها اونتر كروشي. دونك هذا هو الرمز ديال لو سيغمون، الرمز ديال القطعه AB. Donc la droite delta est la médiatrice du segment AB car elle passe par le milieu, le point I, est perpendiculaire au segment AB. Donc la médiatrice d'un segment عنده جوج شروط خصو تتحققوا فيه: كيمر من المنتصف وعمودي. دونك ها هو la droite delta, elle passe par le milieu, ou le point I, est perpendiculaire au segment AB. Alors, la droite delta est la médiatrice du segment AB. Très bien, مزيان. نشوفوا الآن بعض القواعد ولا بعض الخاصيات المتعلقة بلا ميدياتريس دان سيغمون. دونك نشوفوا بعض الخاصيات. دونك الخاصية الأولى كتقول لنا دونك إلا عندنا واحد لو بوين appartient à la médiatrice du segment، مثلا نسميوها مثلا ام. هاد لو بوين ام إلا لاحظنا كنلقاو بأن لو بوين ام équidistant aux extrémités ديال لو سيغمون AB. أي نقطة تنتمي إلى ميدياتريس غتكون تبعد بنفس المسافة عن طرفي القطاع. دونك لي زيكستريميتي دو سيغمون AB. مزيان. اش كنلاحظ هنا؟ طلعت بأن هذا ديستونس كتساوي هذا ديستونس. هذه خاصية. أي نقطة، donc chaque point appartient à la médiatrice d'un segment est équidistant
aux extrémités de segment. شنو هما les extrémités؟ هما الطرفين ديال القطعة اللي هما les points A et B. Donc les points A et B sont les extrémités de segment AB. Donc les points, les extrémités, يعني طرفي القطعة. Donc chaque point appartient à la médiatrice d'un segment et équidistant aux extrémités de segment. يعني كل نقطة تنتمي إلى واسط قطعة فإنها تبعد بنفس المسافة عن طرفي القطعة. مثلا ناخذ لو بوين مثلا ناخذ لو بوين ان هنا، لو بوين ان هنايا غادي نلقاوها حتى هي تبعد بنفس المسافة عن طرفي القطعة. حتى هي هذه حتى هما من الخاصيات ديال لا ميدياتريس دان سيغمون. نسميوها لو بوين ان. ممكن نكتبوها بالكتابة، نكتبو مثلا M appartient à la médiatrice اللي هو دلتا. alors غتكون عندنا la distance MA est égale à la distance MB. يعني هاد la distance كتساوي هاد la distance. ممكن تحققوا بالكومبا، تاخذوا الكومبا وتاخذوا هاد المسافه اللي تلقاوها دائما كتساوي هاد المسافه. اي نقطه خديتوها من لا ميدياتريس غتلقاوها تبعد بنفس المسافه عن طرفي القطعه. دونك حتى هنا دونك هاد لا ديستونس هادي ان ا تتساوي ان بي. هنا غادي نكتبو ان appartient à delta, à la médiatrice delta. alors NA تتساوي اش؟ كتساوي ان بي. دونك alors NA est égal à NB. دونك حتى لهنا غادي نكونوا كملنا هاد لابارتي ديال لا ميدياتريس دان سيغمون. دونك شفنا لا ميثود اللي كنرسموا بها لا ميدياتريس دان سيغمون، وشفنا بعض الخاصيات المتعلقه بلا ميدياتريس دان سيغمون. حتى غادي نكونوا كملنا هاد لابارتي هادي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.